يا هلا يا هلا بالزينات، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جيتكم تحضيرات ال vacances، على بالي كامل راكم رايحين vacances، فانا كومونديت حاجات من تيمو، حبيت اني نشاركها معكم. اول حاجة اللي هي هذه البليغة، شوفوا تجيني مع كل شيء، يعني اي روبا نلبسها ولا حاجة غادي تجي مع c'est pour ça خيرتها باللون الابيض. شوف فيها العفسات هذوم. هذه الاولى. او كومونديت هذه aussi، شوفوا ال motif اللي فيها مختلف على الاخرى. شوف وهنايا كذلك، هذيك الاخرى جاية بيضاء وهذه فيها الالوان. انا ما نشتيش هاد البلايغ تاع سبع، ولكن كي لبستهم يعني ما ضرونيش هادو. او كومونديت aussi واحد البليغة هذه تاع نلبسها في la piscine باش ما نتزلقش ولا نكون توشي الماء ولا هذه، لانه عندي خيرتها بال rose لانه عندي بوركيني فيه ال rose، فخيرت هذه خفيفة. المهم هذا بالنسبة للبلايغ. نروحوا للاكسسوارات. شريت هذا ال bracelet، على بالي غادي يعجبكم، وقولوا لي في ال commentaire عجبكم ولا لا. شوفوا كيفاش داير. كما قلت لكم عندي بوركيني rose وعندي بوركيني bleu. شوفوا aussi معاهم هادو المناقش معاه. وكومونديت هذا aussi، شوفوا كيفاش داير. شوفوه يهبل، هذا يهبل يهبل يهبل، دور من دور دور، خليهم يشوفوك. ها كيفاش نديره لكم هكا باش يبان برك. شوف يهبل هذا. ها هذا بالنسبة للاكسسوارات. و bien sûr بلا ما ننسى سيرينو، هي déjà اصلا شافت البلايغ قالت لك ماما كومونديتي لك وانا ما جبتيليش كيفك. ايه اللي عندها البنات c'est comme ça. كومونديت لسيرين هذا ال bracelet، شوفوا هذا ال bracelet نديروه هنا باش يبان هو bracelet. ها قولي فاطمة خليتي دراعك ورايحه طايره رقبتك. ها عجبها. المهم فكرتها بحاجة. كومونديت هادو من العفسات هادو، ما زعما تكون عندك chemise ولا حاجة باش تطلعيها، ما تقعديش هكا توسي فيها، غير طبقي فيها هكاك. سنة غادي لا تحلت لي ثم. شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا كيفاش جايين، شفتوا؟ وطلعي بها الكم تاعك ولا. المهم فيها الالوان، عجبتني aussi كومونديتها. او كومونديت هذوما اللي راهم تلقاهم déjà واجدين. كما قلت لكم انا عندي بوركيني bleu، غادي نوريه لكم من بعد ان شاء الله في الفيديو الجاي. نتيا غير ديريه هكا، غير ديريه وصايي هو يكون مربوط من هنا، d'accord؟ ساهل خفيف بارد، ماشي كيما هذوك اللي يجيو مربوطين حتى هنا للركبه، كي تتشمخي تزيدي on dirait راه يخنق فيك. هذا الاول. مع البوركيني ال rose اللي عندي كومونديت هذوما اللي راهم دايرين حاله، هو كاسكيت. وشوفوا خمارات تاع بكري، اللي عندها خمار تاع بكري طاح تجبدو، ديري هكا غير باش تفهموني. نجربو معاكم غير باش تفهموني. شوفوا كيفاش يجي، شفتوا هكذا. وانتيا تلمي شعرك ولا ديري تحته bonnet ولا وديريه هكا، منها تحفة، منها فاطمة، منها تحفة، منها كاسكيت ترقلك على الشمس، d'accord؟ كي تلبس مسقم مش هكا، انا نديرو مع ال bonnet تاعو كل شيء. المهم هذا يجي كيما هكا. حوش حوش حوش. واش كومونديت كذلك؟ كومونديت هذا في تيمي، هذا ال sac، وانتي تخيري الحرف اللي بغيتي على حساب اسمك. انا درت F وزيد درت معايا سيرين، F I زعما فاطمة I سيرين. يجيك هذا ال sac هكا داير هكذا، لا تقدري ديري فيه قرعه تاع ما ولا، المهم فيه من ومن. ويجيك معاه هذوم، يجيك معاه هذوما. هذا تقدري ديري فيه par exemple spécial تاع la crème solaire والاخر القرعات هذوك الصغار تاع الشامبوان تاع gel douche، فهمتوني؟ ديريه هنايا. وعندك هذا. حبيتي ديري فيه rouge à lèvres، traceur، حاجة خفيفه، مكياج خفيف في الصيف، ما كان من يدير trop maquillage. وهذاك ال truc تاع البارفان يكونوا صغار، ديريهم هنا وصاي. انا هكا نيتي باش نديرهم، وانتم كل واحدة كيفاش. و bien sûr يجيكم معاه aussi ال chapeau. غادي نجربهم لكم غير هكا، شوفوا، يجيك معاه الشابو على الشمس وعلى هذه وعلى، المهم انا لازم تساعد وتتحفيه وكل شيء. انا غنوري لكم كيما هكا. هذا واش commandيت من Temu. في فيديو جاي ان شاء الله راح نوري لكم البوركيني اللي شريته، واش الحاجات اللي شريتهم لسيرين aussi. مهم هذوما خاطي Temu، هذه من لقيتهم اليوم في اكسيون، شريتهم. منظمات ديريهم في la valise. انايا عندي gris ليا ال chambre، ال valiseتي وال valise تاع سيرين، ندير لها فيها les maillots تاعها، ندير لها فيهم لباس داخلي، دير لها فيهم، مهم منظمات directement تروحي تهزي تعرفي حاجتك، تولي la valise تاعك منظمه. هذا ما راهم في اكسيون، روحوا شريوهم. المهم هذا هو الفيديو تاعنا، نتمنى ان شاء الله يا ربي كان عجبكم. سمحوا لي على صوتي، الحساسية راهي دايرة فيا حاله، c'est pour ça صوتي كيما هكا. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. قولوا لي نتوما واش هي تحضيراتكم تاع ال vacances، وجدتم وجدتوش؟